الإصبع القافز أو الإصبع الزنادية أو المقداحية، وتسمى أيضا التهاب غمد الوتر المضيق. سنتحدث باختصار عن تشريح الإصبع لفهم آلية الإصابة بالإصبع القافز. الأوتار المسنية عبارة عن بنى طويلة تشبه الحبال تربط عضلات الساعد بعظام الأصابع. عندما تنقبض هذه العضلات تسمح الأوتار المسنية للأصابع بالانسناء. يمر كل وتر من الأوتار المسنية عبر نفق في راحة اليد والأصابع يسمح لها بالانزلاق بسلاسة مع ثني الإصبع وبسطه. يسمى هذا النفق غمد الوتر. على طول غمد الوتر توجد تسمكات تسمى البكرات مرقمة من A1 إلى A5 تمسك الأوتار المسنية بالقرب من عظام الأصابع، بينما يحتوي الإبهام فقط على بكرتين حلقيتين A1 و A2 وبكرة واحدة مائلة. تسمى البكرة الموجودة في قاعدة الإصبع البكرة A1، وهي البكرة التي تلعب الدور الأساسي في الإصبع القافز. تحدث الإصابة بالإصبع القافز عندما تصبح البكرة A1 ملتهبة وسميكة، مما يجعل من الصعب على الوتر المسني أن ينزلق خلالها مع حركة الإصبع. بمرور الوقت قد يلتهب الوتر المسني أيضا وتظهر عقدة صغيرة على سطحه. عندما ينثني الإصبع وتمر العقدة عبر البكرة، يستقيم الإصبع المنحني فجأة مع طقة. بناء على الأعراض يمكن تقسيم الإصبع القافز إلى 4 درجات. في البداية يحدث ألم وإيلام في راحة يدك فوق البكرة A1. لا توجد إعاقة ملحوظة في الفحص السريري. لاحقا تحدث إعاقة مرئية ولكنك تبقى قادرا على فرد إصبعك بشكل فعال. ومع تقدم الحالة يصبح الإصبع عالقا بقوة ويتطلب استخدام يدك المعاكسة لتقويمه. في الحالات الشديدة قد ينعقل الإصبع في وضع الانثناء ويبقى عالقا على الرغم من محاولات بسطه. الأسباب وعوامل الخطر. في معظم الحالات لا يوجد سبب واضح. يمكن أن يحدث الإصبع القافز عند أي شخص، لكن النساء اللواتي تتراوح أعمارهن بين 40 إلى 60 عاما أكثر عرضة للإصابة بهذه الحالة. غالبا ما يحدث الإصبع القافز نتيجة للحركة المتكررة والإفراط في الاستخدام. على سبيل المثال، يكون الأشخاص أكثر عرضة للإصابة إذا كانت وظائفهم تتطلب منهم الإمساك بقوة وبشكل متكرر، مثل الإمساك بعجلة القيادة مثلا. يرتبط الإصبع القافز بحالات طبية معينة مثل التهاب المفاصل الروماتيزمي والنقرس. الأشخاص المصابون بالداء السكري أيضا أكثر عرضة للإصابة بالإصبع القافز. الأعراض: ألم في راحة يدك عند قاعدة الإصبع أو الإبهام عند تحريكه أو الضغط عليه. عقدة أو نتوء في قاعدة إصبعك. إحساس طاقة عند تحريك إصبعك المصاب. يبوسة في الإصبع. عدم القدرة على ثني الإصبع بالكامل. مع تفاقم الحالة قد ينعقل الإصبع أو الإبهام ويتعثر قبل أن ينبسط فجأة. فقدان القدرة على ثني أو فرد الإصبع أو الإبهام في الحالات المتقدمة. تكون هذه الأعراض في أسوأ حالاتها عند الاستيقاظ في الصباح، حيث تزداد سوءا بعد فترات من عدم النشاط. التشخيص: سيتمكن طبيبك من تشخيص الإصبع القافز من خلال التحدث معك عن الأعراض وفحص يدك. عادة لا تكون هناك حاجة إلى الأشعة السينية أو الاختبارات الأخرى. سيتم إجراء فحص سريري للتشخيص. سيطلب منك طبيبك فتح يدك وإغلاقها، وسيتحقق من وجود علامات انعقال وألم، بالإضافة إلى فحص راحة يدك بحثا عن وجود عقد. العلاج: حاول تجنب الأنشطة التي تتطلب الإمساك المتكرر أو الاستخدام المطول للأدوات الاهتزازية لمدة 3 إلى 4 أسابيع أو حتى تتحسن الأعراض. إذا لم تكن قادرا على إراحة يديك تماما، ففكر في ارتداء قفازات مبطنة أثناء العمل. يمكن أن تساعد مضادات الالتهاب اللاستيرويدية NSAIDs في تخفيف الألم والالتهاب. يمكن أن يخفف العلاج بالكمادات الباردة من الألم والتورم عن طريق تقليل تدفق الدم إلى المنطقة المصابة. ضع ثلجا أو عبوة جل مجمدة على الإصبع المصاب وراحة اليد لمدة 15 دقيقة 3 إلى 4 مرات يوميا. يمكن أن تساعد تمارين لطيفة في تحسين حركة الإصبع المصاب وتقليل اليبوسة وزيادة القوة. كرر هذه التمارين 3 مرات خلال اليوم. ارتداء الجبائر. الهدف من التجبير هو منع الاحتكاك الناجم عن حركة الأوتار المثنية عبر البكرة A1 المصابة حتى يزول الالتهاب هناك. ضع في اعتبارك ارتداء الجبيرة ليلا مع إبقاء إصبعك في وضع البسط لمدة تصل إلى 6 أسابيع.
إذا لم تتحسن أعراضك فقد يوصي طبيبك بحقن الكورتيزون الموضعي، حيث يقوم الطبيب بحقن الكورتيزون في غمد الوتر عند قاعدة الإبهام أو الإصبع المصاب بإبرة صغيرة. تحتوي الحقنة أيضا على مخدر موضعي لتخدير المنطقة. عادة ما يكون حقن الكورتيزون فعالا لمدة عام أو أكثر، لكنه أقل فعالية عند المرضى الذين يعانون من الإصابة لمدة طويلة أكثر من 6 أشهر، أو إصابة عدة أصابع، أو عند مرضى السكري. عند مرضى السكري قد يسبب حقن الكورتيزون ارتفاعا قصير الأمد في سكر الدم، لذلك يجب مراقبة مستويات السكر بعد الحقن. يمكن تكرار الحقن بعد 6 أسابيع إذا لم تتحسن الأعراض. إذا لم تزل الأعراض بعد الحقنة الأولى أو عادت بعد ذلك، فإن احتمالية نجاح الحقنة الثانية هي نصف احتمال نجاح الأولى. إذا فشلت حقنتين إلى 3 حقن في توفير الحل الجذري، فإن العلاج الجراحي هو الحل. إجراء يسمى تحرير الإصبع القافز. يتم تحرير الإصبع القافز بعدة طرق. التحرير بالجراحة المفتوحة. يقوم طبيبك بحقن مخدر موضعي في يدك. فائدة التخدير الموضعي هي أن المريض يمكنه ثني أصابعه بمجرد إجراء التحرير لضمان حل المشكلة. يتم إجراء شق صغير 1 سنتيمتر على راحة يدك حيث يعلق الوتر، ثم يقوم طبيبك بقطع البكرة A1 لإعطاء الوتر مساحة أكبر للحركة والسماح له بالانزلاق بسلاسة. يجب أن يزول انعقال الإصبع على الفور. التحرير عبر الجلد. قد يتم إجراء التحرير عبر الجلد في مكتب طبيبك باستخدام مخدر موضعي. يقوم طبيبك بإدخال إبرة قوية في قاعدة الإصبع المصاب بدلا من إجراء شق في الجلد، ويشق البكرة دون النظر مباشرة إلى البكرة أو الأوتار، ثم يقوم بتحريك إصبعك للتأكد من أن الحركة حرة وسلسة. استئصال غمد الوتر. سيوصي طبيبك بهذا الإجراء فقط إذا كان الخياران الأولان غير مناسبين، كأن تكون مصابا بالتهاب المفاصل الروماتيزمي. يتضمن هذا الإجراء إزالة جزء من غمد الوتر مما يسمح للإصبع بالتحرك بحرية مرة أخرى، وقد يشمل أيضا إزالة جزء من الوتر. التعافي بعد الجراحة. سيتم تشجيعك على تحريك أصابعك فورا بعد الجراحة. من الشائع أن تشعر ببعض الألم في راحة يدك لبضعة أيام. قد يوصيك طبيبك بممارسة تمارين معينة في المنزل. معظم الناس يستطيعون القيادة في غضون 5 أيام. العودة إلى العمل تعتمد على نمط وظيفتك. يمكنك العودة إلى العمل بعد بضعة أيام إذا كنت تعمل في بيئة مكتبية، وقد لا تحتاج إلى أخذ أي إجازة بعد يوم الجراحة. إذا كانت وظيفتك تنطوي على عمل يدوي، فقد تحتاج إلى التوقف عن العمل لمدة تصل إلى 2 أسبوع بعد الجراحة. تجنب الرياضة لمدة 2 أسبوع أو 3 أسابيع حتى يلتئم الجرح وتكون لديك قوة قبضة كافية. عادة ما يكون التعافي من التحرير عبر الجلد أسرع من الجراحة المفتوحة، مما يسمح للمرضى بالعودة إلى العمل في وقت أبكر. سنتكلم في فيديو لاحق عن الإصبع القافز عند الأطفال.